السلام عليكم، اهلا وسهلا. شخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. نهار جديد، فيديو جديد. الحمد لله على امطار الخير. البنات، صورت لكم هاد اللقطة هذه mais كنت مسافره. ما شاء الله الباديه، ما شاء الله الخير ديال الشتاء، الخير ديال الشتاء. سافرت لعند خوتي الباديه. صراحة كان فيديو اللي هو رائع، واحد الجو ديال الشتاء ما نعاود لكم، شتي حمق. سبحان الله العظيم، الجو تيفتح النفس، والله الا تيفتح النفس، ما شاء الله العظيم. هاد النهار هذا كان الشتاء تبارك الله. هاد النهار هذا كان بالنهار ديال وقيله كان بالنهار ديال الجمعه، كانت الخير ديال الشتاء. المهم البنات، هنا كنا مشينا للسوق. هاد النهار هذا كان ربح فيه المنتخب. كنا تخاطرنا مع الاخت ديالي وقالت لنا الا ربح المنتخب الغدا على حسابي. المهم صراحة حنا درناها غير بالضحك، يعني ما درناهاش بهذا، ما درناهاش زعما ديال بصح، درناها غير بالضحك معاها، ولكن هي دارتها ديال بصح. صافي قالت لنا راه غادي نديكم لواحد البلاصة غادي نغديكم فيها، وحنا هاد البلاصة هادي معروفة في الكفتة ديالها زوينة بزاف ولذيذه. فلهذا حنا مع الشتا ومع سميتو صراحة ما مشيناش، ولكن يعني تبارك الله الدار كبيرة، خوتي ولادي وداكشي، بزاف ديال العواول وداكشي باش نمشيو، لان ما يمكنش حيت الشتا. هذا هو المانع يعني اللي حبسنا، ماشي شي حاجة، الشتا هي اللي حبستنا. صافي فلهذا مشات جابت الكفتة يعني الزرده، ودرنا الزرده. ايوا مرت خويا تبارك الله صايبت لنا واحد الكوكوط ديال اللوبيا، ما نعاود لكمش يا البنات، واحد الكوكوط ديال اللوبيا تصوروا مع الشتا والجو، عرفتي تا تحمق. ايوا صافي درنا الزرده، صافي جابت ديك الكفتة خلطاتها شرملاتها. مرت خويا كما قلت لكم صايبت واحد الكوكوط ديال اللوبيا، يعني من الشغل يديكم الشهوة من لان طيبة صراحة زوين بزاف. صافي خاي الله يرضى عليه حتى هو خاي الصغير مشى شعل لينا واحد جوج مجامر. ايوا درنا العيد الكبير، واحد الضحك وواحد النشاط ما تصوروش يا البنات. ساعة فرحتنا ما كملتش، ماشي مشكلة، الحمد لله. خيرها في غيرها، وهذا هو المكتب ديالنا. حنا دائما المغاربة تيخلونا في هاد سميتو، في هاد البلاصة هادي دائما تنفرحوا، ما تتكملش الفرحة ديالنا، ولكن ماشي مشكل، الله ياخذ فيهم الحق. اهم حاجة ان حنا اسودنا لعبوا بكل روح رياضية، تقاتلوا، عطاو مجهود، ما شاء الله عليهم، هزوا الراية ديالنا وفخر لينا، وحنا مفتخرين بهذا الشيء اللي وصلوا ليه، مفتخرين بزاف بزاف بزاف، وما عندناش الشك فيهم انهم قصروا من حقهم ولا من الجهد ديالهم نهائيا، ولكن تبقى حقنا على اللي ظلمنا، الله ياخذ فيهم الحق. وهذا مجرد يعني مجرد الكره فيها الخاسر وفيها الرابح. هنا الاخ ديالي كيف ما قلت لكم قابل شوية، قال لي صورني، قلت له غتبان، قال لي ماشي مشكل اختي، حتى هي قالت لي ماشي مشكل. هنا تتقول لكم بجوج ان شاء الله. ايوا المهم صافي كيف ما قلت لكم هنا شاركت معكم يعني الروتين ديالنا، وسمحوا لي لا شهيت اي وحده، كل وحده خيره في دارها، وحنا والله ما تنفشروا ولا شي حاجة، يعني مجرد كان تحدي. وقالت لي اختي ديري عليه فيديو، قلت لها انا بلاش، قالت لي لا غير ديري فيديو ماشي مشكلة. كيف ما قلت لكم هذاك الاخ ديالي الصغير بان، قال لي اختي غير صور ماشي مشكلة، حتى هي قالت لي غير صور ماشي مشكلة. صراحة دائما تتقول لي نبان ما عنديش مشكلة عادي. وصافي هنا تستمر الشويه ديالنا باقا، لان تبارك الله 4 كيلو ديال الكفتة، لان العائلة كبيرة، حنا مجموعين خوتي ولاد خوتي، يعني تبارك الله صراحة والله تشاطت يعني الخير بقى، ولكن ضروري الحاجة تشيط ولا يبقى الواحد ناقص. كيف ما قلت لكم الحبيب ديالي كل واحد والخير ديالو في دارو. حنا فقط شاركت معكم، والله الا شاركنا معكم الفرحة والاجواء ماشي الماكلة، اما راه كل شيء عنده الخير ديالو في دارو. انا احسن اكله ليا هي ديك التوصيل ديال اللوبيا، دخلت وخرجت فيها البنات بالحار، هذا هو الاهم. صافي هنايا كملنا، غادي نمشي هنا تنكملوا معكم. كيف ما قلت لكم الكمية كثيرة، تنشويو وتنعمروا في هاد التبصيل وتنغطيو وتبقى سخونة. ولكن يا البنات راه واخا هنا في انا في اصيلة تناخذ الكفتة، ولكن البنه ديال هاد الكفتة هادي راها ما كايناش بحالها صراحة، لا الكفتة ديال هاد البلاصة ولا اللحم، سبحان الله العظيم ماشي بحال ديال المدينة. ما عرفتش شنو هو المشكل صراحة، واش من الجودة ديال اللحوم، ديال يعني ديال البقر اللي تيذبحوا، واش ما عرفتش صراحة. الطعم ديالها خاص، واحد الريحة، واحد المذاق خطير. صافي هنا بعد ما وجدنا صافي عمرنا الكفتة ديالنا، حنا راه قسمين هنا على جوج ديال الطبلات، حنا هنا بوحدنا والعواول بوحديتهم. حطينا داكشي اللي كتب الله، الزيتون واللوبيا هكا فرقناها طبيصلات، زيتون كحل، زيتون الابيض الحار، راه لا عطي واحد الجو رائع مع خوتي صراحة اللي ما سخيتش به. الله يخليهم يا ربي، الله يخليهم لي، والله الله يعطيهم يا ربي كل ما تمنى، والله يسهل عليهم. وصافي هنا بدينا القص، كاينه غير خطف عليا نخطف عليك. والله يا البنات الا واحد الجولة رائع والله العظيم، بدينا ما كاينه غير خطف عليا نخطف عليك. صافي دوزناها الحمد لله بالنشاط، كلينا ضحكنا لعبنا شربنا. هنا بنت اختي تتقول لك واعطيوني واعطيوني، ايوا صافي ما بغات حد يعطيها، دارت شغلها بيديها، ناضت هزت حتى هي راسها تتاكل، لان هذه الصغيرة ما بغاتش تمشي تجلس مع خوتها. وصافي اللوبيا ديالنا هنا، اللوبيا مرت خاي صراحة تتصايبه واعرة. وغادي ننتقل معكم كيف ما قلت لكم، هذا هنا كان النهار ديال الجمعة، كنا درنا صدقه لوالدينا الله يرحمهم يا ربي. صراحة مع كانت الشتا كثيرة، ما كانت الصراحة عندي الكانه ديال اني نصب معكم، يعني نصور معكم من البداية ديال التشرميل ديال الدجاج. صراحة البنات والله الا تعكست نهز التليفون، ولكن في الاخر قالت لي اختي وغير كملي الفيديو ديالي لقطات ماشي مشكلة، راه كلشي تعرف يطيب الدجاج، راه كلشي تعرف، حنا فقط درنا معكم فيديو. هذه الدغميره ديال الدجاج بعد ما حيدته باش عطيته لاختي تقليه، هذه انا هنا الدغميره دغمرتها. صافي هنا جا وقت الحطان، غادي نبداو تنوجدوا. هادو هنايا الهريسه الخضراء والحمراء قدات مختي على هذا الشكل هذا. حنا قبل من هذا الشيء هذا سبقنا صراحة الكسكسو هو الاول، يعني كسكسو هو الاول سبقناه، كسكسو بالتفايه كما تتشاهدوا معايا هنا. التفايه هي عندي هنا واجدة، حتى هي غزاله على حقه وطريقه معلكه، راه déjà انا صايبتها وجدتها معكم، عاد تلقاوها عندي في القناة ديالي، الا هبطتوا لتحت غادي تلقاوها عندي. صافي هنايا اختي مشيت لعندها لقيتها حتى تقلي الدجاج، يعني لقيتها تقلي الدجاج، راه معروف حنا الدجاج تنقليوه في الكوكوط، والدجاج مقلي صراحة تيجي احسن من الدجاج في الفران. يمكن نديروه في الفران، كاين فران كبير، ولكن لا ما كاينش ما احسن من القلي، تيعطيه واحد البنه رائعة. هنا القرعة الحمراء اللي درنا مع التفايه. صافي هنا غادي نبداو تنصبوا القصعات ديالنا. كانت عندنا كما قلت لكم الصدقة في سبيل الله، يا ربي تلحق الوالدية وترحمهم يا ربي، وترحم جميع موتى المسلمين، ويا ربي تمتعنا برضاهم، لان الوالدين تتبقى شي حاجة كبيرة، ولكن الحمد لله اللهم لك الحمد، هذا هو حال الدنيا، وحتى شي حد ما دايم فيها، ما تيدوم غير وجه الله سبحانه وتعالى. هادشي اللي كاينه. صافي هنا بدينا تندفعوا الماكلة، كانوا عندنا الطلبة وديك الشيء. ايوا صافي كيف ما قلنا لكم لقينا صدقه بسيطة هكا على والدينا، ترحمنا عليهم، جبنا الطلبة قرينا، حنا عندنا العادة تنديو الماكلة، دينا القصعات للجماعة حتى هما. صافي هنا دابا الدفعة الثانية اللي هو الدجاج محمر. صراحة انا اللي طيبته. بالنسبة للكسكسو المهم انا اللي طيبت صراحة، اختي فقط عاونتني قلات لي الدجاج. بالنسبة للطياب انا اللي طيبت، لا كسكسو ولا الدجاج انا اللي طيبتهم. صراحة جا تحمق يا البنات، والله ما ترجع شي حاجة. شوف مي تيرجع لك الطبسيل خاوي تتعرف انك راك طيبتي مزيان، هذه بدون منازعة. اما الا كطيب ناقص راه تيرجع. صافي هنا العادة ديالنا المغربية معروفة اللي هي التقليدية هكذا، الهريسه، الزيتون والدغميره طبعا. صافي هنا غادي نبداو تندفعوا الماكلة. من بعد جا دور ان ال dessert مشات اختي قداتو داكشي الحمد لله على قد الحال. فقط شاركت معكم اليوم ديالي، هادشي اللي كاين البنات. هنا كذلك قاددنا ال dessert، وهذا هو الفيديو ديال اليوم. تنتمنى الى عجبكم ما تنساوش ال like وال partage، ونهاركم مبروك، والى اللقاء لفيديو قادم باذن الله. مع السلامة.